السلام عليكم متابعي قناة تبريد وتكييف المعاصر. نتكلمكم على ديتوندور الكترونيك. كانوا بعض الاخوان قالوا لي نتكلم عليه كيفاش كيتبرونشا. دونك كما كتشوفوا ديتوندور الكترونيك هو هذا ايميرسون. دونك هاد ديتوندور كيحتاج ثلاثه الحاجات باش ممكن يحل ويشد على ليفابوراتور، يعني هو عنده واحد بورسونتاج لوفيرتور، حيت هاد ديتوندور الكترونيك با ابا ماشي بلامبليسيو، حيت ممكن نجبروا لي ديتوندور الكتريك بهذوك بلامبليسيو. لا بوبين تقريبا بحال هادي كتخدم 220 التيرناتيف، وكاينه حتى لي كونتيني. المهم دابا اغلبيه كاينه الالتيرناتيف. كتصيب انه عنده لا بوبين بحال هادي اكثريه بدانفوس، كيتاليمونطا عادي ب 220 بلامبليسيو، يعني كتوصل له 220 كتزال على حساب السيرشو. دونك هنا لا، هنا عندنا ديتوندور الكترونيك ماشي الكتريك، با ابا ماشي بلامبليسيو، وعنده 4 لي كابل، هما هادو 4 لي كابل ديالو. دونك ضروري ديتوندور الكترونيك غيحتاج واحد الريغيلاتور او واحد بيلوت كيتحكم فيه لوفيرتير ديالو، وكيحتاج واحد كابتور دو بريسيون كيكون في لا باز بريسيون في السورتي د ليفابوراتور، وكيحتاج واحد لا سوند طومبيراتور كيكون في السورتي د ليفابوراتور. دونك هذا هو ديتوندور، هذا هو الريغيلاتور ايميرسون اللي كيتحكمنا في الديتوندور. دونك كابل ديتوندور هو هذا، كيخصو ضروري يتبرونشا في لي كولور صحيح، حيت الكابل هذا كيجي مع الديتوندور. دونك البياض مع البياض، القهوي الكحل مع الكحل، كحل مع الكحل، الزرق مع الزرق، والقهوي مع القهوي. يعني لي كولورسنا ضروري نحترموهم، ياك ضروري. ونفس الوقت نحترموا هاد الفيتشه هادي ستدخل في ديتوندور صحيحه، ما خصوش يدخل مقلوبه، تدخل صحيحه بمتعه. دونك كيما قلت لكم ديتوندور هاد ايميرسون ما كيحتاجش شي حاجه، كيحتاج واحد 200 واحد لاليمونطاسيون 24 فولت. دونك عندنا واحد ترانسفورماتور اللي كياسيرينا هاد القضيه هادي 220 24 فولت، كان اليمونتيو هاد ديتوندور، هاد الريغيلاتور اولا هاد البيلوت ديال ديتوندور الكترونيك ب 24 فولت. كنبرونشيو لا سوند اولا الكابتور كابتور بي بي هو هذا، كنبرونشيوه هنايا في 4 حتى 20 ملي امبير. دونك ها هو من التحت، هذا هو الكابتور دو بريسيون. حداه كنبرونشيو لا سوند طومبيراتير. لا سوند طومبيراتير كتكون في السورتي د ليفابوراتور، كاينه تحت لا ارما فليكس، تكون بيان ايزولي. كيبقى لنا واحد الاوكي ديال الفروه باش يحل ويشد في الديتوندور الكترونيك. دونك عنده هنايا واحد لونتري نيميريك كما كتشوفوا هنا، هذا ديتوندور لونتري نيميريك. هاد لونتري نيميريك حتى هي ب 24 فولت. دونك شنو كنديرو؟ كاينه واحد رولي ابروش ها هو هنا حداه، هاد رولي ابروش كيتاكسيتا ملي كيجينا لودر دو برودكسيون الفروه من واحد الريغيلاتور، كاينه كوفري الكتريك كيتاكسيتا هذا الرولي ابروش ديال اوكيد اولا اللودر ديال الفروه. هاد اللودر ديال الفروه عنده واحد الكونتاكت من التحت، الكونتاكت هو الكابل لونطري والسورتي ديال الكونتاكت. دونك حنا كنبرونشيوه في الكونتاكت نورمال اوبن، كنجيبو 24 فولت من ترانسفورماتور اولا من لاليمونطاسيون ديال هذا الريغيلاتور. دونك كنجيبو البليس كندخلوه في الرولي ابروش وكنخرجوه وكنديوه من 24 فولت ديال لونطري نيميريك. هاد لونطري نيميريك اللي حنا خدمناها اوكيد لودر ديال الفروه، والموان كنديوه ديريكت كما لاحظتوا هنايا لاشانت، واحد لاشانت، هذه لاشانت ديال الموان. البليس لا، البليس كنديوه اترافير هاد رولي ابروش، عاد كيرجع للايميرسون باش كيعطيه لودر ديال فونكسيونمون. يعني ان فوا يوصل له 24 فولت في هاد اونتري نيميريك، كيبدا هاد البيلوت هذا كيبدا يحل ويشود في هاد البيلوت، في هاد ديتوندور الكترونيك على حسب السرشوف. ولكن في البدايه اولا في الاول لوفيرتير ديال هاد ديتوندور الكترونيك كتكون بالبورسونتاج على حساب البارامتر. كاين عندنا واحد البارامتر داخل في لي بارامتر ديالو كيقول لك شنو لوفيرتير خصك تكون عندك في الاول.
يعني 50% ولا 30% ولا 40%. من بعد كي هو يحن راسو على حساب السيرشوف اللي كيحس بالكابتور بريسيون وبلا التمبيراتير سون تمبيراتير. هاد لي باراميتر ديال هذا الريغيلاتور باش ندخلوا لي باراميتر خصنا واحد لافيشور. هذيك لافيشور كنبرونشيوه هنا. الا لاحظتوا معايا ها هو حتى الريفيرونس ديالو، هذا هو الريفيرونس ديال لافيشور. هاد لافيشور كنبرونشيوه هنا باش كيمكننا نشوفوا لي باراميتر ونعاودوا نريغلو لي باراميتر ديالنا على حساب اش من فريون، اش من تمبيراتير د موب، واش من تمبيراتير اولا اش من لوفيرتير في الديبار، يعني ملي كيتحل ديتوندر في الاول اش من لوفيرتير والسيرشوف. هادشي كامل كنشوفوه من لي باراميتر. وباش نشوفوا لي باراميتر خصنا ضروري واحد لافيشور. ديك لافيشور ما كتبقاش هنا، احسن تزال باش ما يحاديه حتى واحد، ما يخربقش شي واحد في لي باراميتر. دونك هادشي اللي كاينه، كنحاولوا نريغلو لي باراميتر ديالو. المهم كاينه واحد باراميتر ديال الموب. هذيك الموب يعني في الحاله الا طلعت لا بريسيون في لا باز بريسيون، طلعت لا بريسيون مثلا 5 د البار، ديتوندور الكترونيك يتشد فورسي بهذا الريغيلاتور كيتشدوا. داكشي باش كنديروا التمبيراتير ديال الموب. وهاد التمبيراتير ديال الموب كيتحول لا بريسيون على حساب اش من فريون اللي خدامين به. ضروري اي ريغيلاتور اولا اي بيلوت كنحدوا له تيب اولا تيب فريون، يعني النوع ديال الفريون 404. دونك الا درنا له حنا التمبيراتير ديال حيت التمبيراتير ديال الموب ديما كتكون تقريبا 15. دونك 15 لا تمبيراتير كنحولوها الفريون ديالنا الفريون عندنا، وكي اين فوا كطلع لا بريسيون في لا باز كيشود على الديتوندور. فوالا هذه هي الريغيلاتور اللي كتبرونشا مع الديتوندور الكترونيك باش من خلالها ممكن نشوفوا لي باراميتر، نريغلو لي باراميتر ديالنا ونشوفوا لي فالور الكابتور د لا سوند. دونك هنايا زيرو اللي هي لا سوند ديال عفوا لا سيرشوف ديال ليفابوراتور، كيعطينا لا سيرشوف ليفابوراتور. من خلال لا سيرشوف ممكن يتزاد ولا يتحل لوفيرتور ديال الديتوندور. دونك واحد اللي هي 1.9 البريسيون د لاسبيراسيون ديال لانستالاسيون. دونك 1.8 هي لا بريسيون. باراميتر هذا باراميتر واحد. بالنسبه لباراميتر جوج كيعطينا البورسونتاج لوفيرتور. دونك هنايا 100%. دونك كما كتشوفوا السينياليزاسيون كاينه في السامبول ديال لوفيرتور وما كيكليونطيش حتى توصل 100%. في الحاله الا ما كانش كيكليونطي كيكون ديتوندور باقي ما وصلش 100% ولكن كيتحل. في الحاله الا كان كيتشد راه غيكون كيكليونطي، كيكون هذيك السينياليزاسيون من التحت اون كتدل على ان الديتوندور واصل له لودر ديال الفروه. دونك هذيك ليد ديال اولا ديك السينياليزاسيون اون كيدل على الفروه، على لودر ديال الفروه. دونك هنايا ممكن نشوفوا الباراميتر ديال 3. الباراميتر ديال 3 كيعطينا لا تمبيراتير ديال السورتي د ليفابوراتور في سورتي د ليفابوراتور. دونك 4 كيعطينا بارامتر 4 كيعطينا ناقص 30 اللي هي تمبيراتير د ليفابوراسيون. دونك هادشي اللي كاينه. كنتمناو باش ما نطولوش عليكم. ديتوندور الكترونيك هو هذا ابا ماشي بالامبليسيون. كيوصل له كابل فيه 4 لي كابل كيتبرونشا في ايميرسون. هاد ايميرسون كيحتاج كابتور دو بريسيون، لا سوند دو تمبيراتير، كيحتاج لاليمونطاسيون 24 فولت. دونك عندنا ترانسفورماتور، كيحتاج واحد اوكي اولا واحد لودر د الفروه باش يبدا هو يحول ويشود. اين فوا عاوتاني مين يكون عندنا مين توصل لا تمبيراتير ديال لا شامبر، راه الترموستا كتحكمنا في هاد الرولي ابروش كيتحل. دونك كيديزيكسيتا هاد الرولي ابروش كيتحل على الكونتاك، ما كيوصلش واحد الاوكي ديال لونطرينيمين ما كيوصلوش 24 فولت. دونك اوتوماتيكمون هاد ديتوندور الكترونيك كيتشاد، كيولي 0% كيتشاد. كيبقى عندنا العمليه التيراج باوند داون، يعني كنريكيبيرو الغاز ديالنا وكيسكت لي كومبريسور كيسكتو حيتاش عندنا ريغيلاسيون اخرى اللي كتحكمنا في لي كومبريسور. هذا كيتحكمنا فقط في الديتوندور. المهم هادشي اللي كاين. كنتمنى الفيديو يعجبكم وشكرا. الا خصكم اي حاجه نتكلموا عليها ان شاء الله مرحبا، كتبوها لي في التعليقات وانا غادي نحاول نشرح لكم ما امكن. وسمحوا